بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الإخوة الأخوات، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه إن شاء الله واحد المنهجية ديال كتابة إنشاء باللغة الفرنسية، يعني برودكسيون إيكريت. فكيف ما كتعرفوا برودكسيون إيكريت فكتكون في الامتحان الجهوي للغة الفرنسية، وكتحط عليها 10 نقاط، يعني مهمة جدا. وحتى اللي يعني بالنسبة اللي كيقرا يعني من السنة في الإعدادي أو الثانوي، فهي كتحط في الفروض، كتحط في الامتحانات، وهي مهمة جدا. يعني أنا وجدت لكم واحد المنهجية يعني خفيفة ظريفة بسيطة، ما عليك إلا تنتبه وتنقلها في واحد الورقة وتشرح المفردات اللي أنا غادي نشرحهم لكم باللغة العربية باش تعرفوا الشرح ديالهم، وإن شاء الله ما يكون غير الخير. نبداو إن شاء الله على بركة الله الشرح ديالنا. فكيف ما كتعرفوا أي موضوع يعني بغيتي تكتبيه، خاصك دير مقدمة تقديم عام، سواء كتنطلق من الخاص للعام أو من العام للخاص، وهذه ماشي مشكل، يعني سواء من العام سواء من الخاص. طرح إشكال، سؤال واللي كتجاوب عليه في العرض، وكدير العرض والخاتمة. يعني غادي نبداو إن شاء الله بالانتروديكسيون اللي هي المقدمة. فكنبغي نشير واحد القضية، أنك في الورقة ديال التحرير يوم الامتحان أو في الفرض كتدخل واحد 2 مربعات باش تنظم الورقة وتساعد المصحح أنه يعني يكون سخي معاك في النقطة. يعني باش كتبدا يمكن لك تقول actuellement la majorité des gens y compris moi-même pensons que. actuellement حاليا la majorité des gens أغلبية الناس y compris moi-même ومنهم أنا أيضا pensons que نعتقد أن. actuellement la majorité des gens y compris moi-même pensons que حاليا أغلبية الناس ومنهم أنا أيضا نعتقد أن. كدير الموضوع اللي نتايا كتكتب عليه، سواء مثلا كتكتب على لا فيولونس، العنف، لا بوليامي، تعدد الزوجات، أي موضوع. وكما كتعرفوا بلي أي موضوع يا إما كتكون بوغ ولا كونتر، يا إما مع أو ضد. بوغ مع، كونتر ضد داك الموضوع أو داك التام اللي نتايا كتكتب عليه. فمثلا لا فيولونس يا إما كتكون ضد لا فيولونس يا إما معاه. هذيك القضية ديال جو سوي نوتر، أو زعما أنا محايد لهذا الموضوع، أنا ما مع ما ضد، يعني ما يمكنش. يعني راك أي موضوع كتكون عندك واحد الوجهة ديال النظر فيه، يا إما كتميل لذاك الموضوع ولا كتبعد منه، يا إما راك معاه ولا ضده. يعني هادشي يعني ماشي مهم. كدير الموضوع اللي نتايا كتكتب عليه افيك اون ديفينيسيون، كتزيد يعني واحد التعريف ديال داك الموضوع. الا كان ممكن، ما كانش ماشي مشكل. داكشي اختياري، الا بغيتي دير تعريف لداك الموضوع، ما بغيتيش ماشي مشكل. ici une source d'inquiétude، هو مصدر قلق. الا كنتي ضد داك الموضوع كدير ici une source d'inquiétude، هو مصدر قلق. كنتي مع داك الموضوع كدير ici une source de satisfaction، هو مصدر ارتياح. satisfaction هي ارتياح. pour notre société، بالنسبة لمجتمعنا. ودابا غادي ندوزو، سالينا من التقديم، دابا ان شاء الله غادي ندوزو لا بروبليماتيك اللي هي الاشكاليه. وبغيت نشير باللي هاد التقديم مشينا فيه من الخاص للعام، يعني بدينا من الناس الافراد، يعني لا ماجوريتي ديجا اغلبيه الناس وانا، يعني الراي ديال الناس وانا معاهم، ودزنا لا سوسيتي، المجتمع. يعني انطلقنا من الخاص للعام. هادشي بلا ما يبرزطكم ماشي مشكل. المهم هي المنهجيه، انك نبغيك تنقلها في واحد الورقه ان شاء الله، ولا دفتر، يعني بالاخص دفتر، ان حيت الورقه غادي توضر لك. دفتر باش تبقى مره ان شاء الله طول عليها وتحفظها.
ويمكن لك تستعملها في الجهوي ولا في الفرد، ما تنساش شرح العبارات. مي غادي دوز دابا لا بروبليماتيك اللي هي الإشكالية. مي dans quelle mesure peut-on considérer le sujet؟ كتكتب الموضوع، دابا هاد بين قوسين يعني كتكتبي. مي dans quelle mesure، لكن إلى أي مدى peut-on considérer يمكن اعتبار، وكتكتب داك الموضوع اللي انت كتكتب عليه comme néfaste، يعني إلى أي مدى يمكن اعتبار هذا الموضوع سلبي. إلا كنتي كتعتبر هذا الموضوع سلبي كدير نيفاس، كنتي كتعتبره إيجابي كدير بينيفيك. مي dans quelle mesure peut-on considérer، كتكتب الموضوع كوم نيفاست، كان سلبي كان إيجابي كدير بينيفيك. دابا غادي ندوزو للديفلوبمون اللي هو العرض. فالعرض مثلا باش كتبدا اش يمكن لك تقول، يعني كيف ما شرت سابقا في المقدمه، حتى في العرض كتدخل بنفس المربعات اللي دخلتي فيهم في المقدمه. في العرض كتدخل حتى هو بواحد جوج مربعات باش كتحترم التنظيم والجماليه ديال الورقه، حتى هو كينقطوا عليه. فالديفلوبمون اللي هو العرض اشنو يمكن لك تقول؟ il me paraît évident، يبدو لي واضحا، qu'en vue، بعد، des dernières études réalisées concernant، هذه الدراسات التي أجريت حديثا حول، concernant هي حول، il me paraît évident يبدو لي واضحا، qu'en vue، بعد، des dernières études réalisées concernant، هذه الدراسات التي أجريت حديثا حول، وكدير الموضوع، داك الموضوع اللي انت كتكتب عليه، كتقول لي مودي راه كيبان ليا واضح بعد هاد الدراسات اللي داروا حديثا مؤخرا حول هذا الموضوع، كتكتبيه. ملي كندير لك بين قوسين كما شرط سابقا، كتكتب الموضوع اللي انت كتكتب عليه، سواء لا فيولونس، لا بوليغامي، المهم اي موضوع كتكتب عليه، الحريه، العنف، الرشوه، ما داكشي المهم على حساب الموضوع. وكدير ces dernières démontrant sans aucune ambiguïté، هذه الأخيرة التي تظهر بدون غموض، sans aucune ambiguïté، بدون غموض، qu'il s'agit d'une chose، أن هذا شيء. كيف ما قلنا كنت كتعتبر الموضوع سلبي أدير نيفاس، كنت كتعتبريه إيجابي كدير بينيفيك. ف سلبي درتهم ليكم بالأحمر، وبينيفيك سلبي كتبتو بالأحمر، بينيفيك إيجابي درتو بالخضر. car لأن car les résultats de ces études nous apprenons que، لأن les résultats النتائج، لأن النتائج de ces études هذه الدراسات nous apprenons que علمتنا أن، وكدير l'argument numéro 1، كتكون عندك واحد الحجة، حيت راه أي موضوع كتدافع عليه ولا وجهة نظر، سواء في العربية، الفرنسية، التربية الإسلامية، المهم أي موضوع ولا أي وجهة نظر كتدافع عليه خاصك حجج لإقناع المتلقي، باش تقنع داك المتلقي بالفكرة ديالك ولا بداكشي اللي باغي توصل ليه. كدير l'argument numéro 1، ce que l'on peut considérer comme une preuve importante، مما يمكن اعتباره، considérer اعتباره واحد البرهان أو حجة، une preuve، برهان ولا حجة، important مهمة، مما يمكن اعتباره واحد البرهان ولا حجة مهمة. en outre، وأيضا، وكدير l'argument numéro 2، كدير الحجة الثانية اللي عندك، حيتاش الموضوع يعني خاصك دير من حجة حتى ل3 الحجاج في الموضوع باش يجي الموضوع ديالك يعني غني وتاخذ عليه النقطة ديالك إن شاء الله. كدير l'argument numéro 1 numéro 2 عفوا، واحد الإكزامبل، كدير شي إكزامبل إلا كان عندك مثلا، كدير شي مثال، ما كانش ماشي مشكل. sans oublier que دون النسيان أن، كدير l'argument numéro 3 اللي عندك. كنبغي نشير واحد القضية باش ما ننساش، هاد الحجاج اللي يعني ما عندوش شي حجاج، ما عندوش شي فكرة كيفاش غادي يدافع على هذا الموضوع، يمكن لي يخلي ليا واحد التعليق
إن شاء الله باش ندير لكم فيه هاد لي زارغيمون ديال واحد الموضوع نتايا معاه ولا ضدو، سوا لي زارغيمون بور ولا كونتر، مع ولا ضد. سي ديفيرون ارغيمون مامينا فريمون، هذه الحجج أو هذه الحجج الأخيرة دفعتني لأن أفكر بشكل جدي. bien réfléchir d'éviter ces dangereuses conséquences. إلا كنتي ضد هاد الموضوع كدير bien réfléchir d'éviter ces dangereuses conséquences. هذه الحجج دفعتني لأن أفكر بشكل جدي حول تجنب هذه النتائج الخطيرة. إلا كنتي مع الموضوع كدير profiter pleinement de ses avantages. profiter pleinement de ses avantages. هذه الحجج الأخيرة دفعتني لأن أفكر بشكل جدي، vraiment هي جدي، للاستفادة profiter pleinement de ses avantages هي للاستفادة من هذه النتائج. وبهذه الطريقة إن شاء الله غنكونوا سالينا الجزء المتعلق بالعرض. ندوز دابا الخاتمة. ففي الخاتمة شنو غادي دير؟ ما تنساش ثاني تدخل بدوك جوج مربعات اللي كنت قلت لك، اولا يعني باش تجي تحترم الترتيب ديال التنظيم ديال الورقة كيف ما قلنا من قبل. شنو غادي تقول؟ pour conclure et pour toutes les raisons citées je peux affirmer que ختاما أو في الختام pour conclure ختاما أو في الختام et pour toutes les raisons citées je peux affirmer que في الختام أو ختاما وبعد كل الأسباب التي ذكرتها من قبل يمكن أن أؤكد أن je peux affirmer que يمكن أن أؤكد أن يمكن لي أنني نأكد على les avantages يعني الإيجابيات. إلا كنتي كتكتب الموضوع إيجابي، كنتي كتعتبر نتا هذاك الموضوع سلبي، كدير لي كونسيكونس. كدير pour conclure et pour toutes les raisons c'était je peux affirmer que في الختام أو ختاما يمكن وبعد كل الأسباب التي طرحتها من قبل يمكن أن أؤكد أن مثلا كنتي مع ذاك الموضوع les avantages de ce يعني الإيجابيات de ce هي يعني de ce هي لهذا وكتكتب الموضوع de ce وكدير le sujet sont multiples هي متعددة. C'est pourquoi j'invite vivement tout le monde à l'analyser de côté agréable إلا كنتي مع الموضوع، ولا كدير désagréable إلا كنتي ضد الموضوع. كتقول لهم زعما أنا كندعو يعني أغلب الناس أو جميع الناس باش يحلوا هذا الموضوع من الجانب دو كوتي يعني الإيجابي ولا السلبي. كنتي كتعتبر الموضوع إيجابي كتقول لهم يحلوه من الجانب الإيجابي، كنتي كتعتبره سلبي كتقول لهم يحلوه من الجانب السلبي. يعني حنايا دابا غادي ندير معكم شي تطبيق زعما مثلا باغي تهضر على شي موضوع، مثلا نختاروا لا فيولونس العنف. اش غتقول في الخاتمه؟ actuellement la majorité des gens y compris moi-même pensant que la violence est une source la violence est une source أنا غنعتبرو سلبي. La violence est une source d'inquiétude pour notre société. Mais dans quelle mesure peut-on considérer la violence comme néfaste؟ شي هنايا خديت d'inquiétude و néfaste حيتاش أنا كنعتبر الموضوع سلبي. يعني بلا ما نبقى نشرح في المفردات باش ما يجيش الفيديو طويل باش ما نطولش عليكم، يمكن لك ترجع الفيديو او انت كتفرج في الفيديو وتقيد دوك يعني المفردات اللي ما فهمتيهمش تقيدهم باش تبقى تراجعهم ان شاء الله باش تحفظهم ويبقاو فوكابيلير زعما ينفعكم. يعني في العرض شنو غادي ندير؟ ما ننساش ندخل بدوك المربعات وندير il me paraît évident qu'en vue des dernières études réalisées عفوا concernant la violence ces dernières démontrant sans aucune ambiguïté
qu'il s'agit d'une chose نفاس، حيتاش أنا كنعتبر هاد الموضوع هاد la violence العنف سلبي. car les résultats de ces études nous apprenons que لأن نتائج هذه الدراسات علمتنا أن وكدير الحجة الأولى ce que l'on peut considérer comme une preuve importante. En outre كدير الحجة الثانية sans oublier que الحجة الثالثة ces différents arguments m'amènent à vraiment bien réfléchir d'éviter ces dangereuses conséquences. الخاتمة. Pour conclure et pour toutes les raisons citées, je peux affirmer que les conséquences la violence sont multiples. C'est pourquoi j'invite vivement tout le monde à l'analyser de côté désagréable. وهكا كنكون ساليت الموضوع ديالي، وان شاء الله ما تنساوش اللي كيهمو هذا الامر ديال القضيه ديال الحجاج ندير اليوم فيديو ان شاء الله خاص بهم ونعطيكم شي حجاج اللي سواء كنتي مع او ضد الموضوع يمكن لك تستخدمهم، والله ولي التوفيق. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. ما تنساوش الى عجبكم لا فيديو سواء عجبك سواء ما عجبكش تخلي لنا واحد لايك وبارطاجي باش يستافد الجميع. كنتمنى يكون هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم، وشكرا الى فيديو قادم ان شاء الله.